أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. साउंड खोल दो जरा वॉल्यूम। بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا. ما شاء الله ما شاء الله. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. سبحان الله. चलो कोई गल إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. ما شاء الله.
جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا ما شاء الله. صدق الله